أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ولكنه أخي صاحبي. صدق الله العظيم. أساتذتي الكرام وإخواني الأفاضل، قد جئت أمام حضراتكم لكلمات وجيزة حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها المستمعون الكرام، أجمع العلماء على أن الصحابة رضي الله تعالى عنه رأس الأولياء وقدوة المؤمنين وخير عباد الله بعد الأنبياء والمرسلين. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله نظر في قلوب العباد فوجد قلب محمد صلى الله عليه وسلم خير القلوب فاصطفاه لنفسه فابتعثه برسالته، ثم نظر في قلوب العباد بعد قلب محمد صلى الله عليه وسلم فوجد قلوب أصحابه خير قلوب العباد فجعلهم وزراء نبيه. وأفضل الصحابة الخلفاء الأربعة، لكن مسابقتنا اليوم عن رجل لا كالرجال وفز لا كالأفزاز، هو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم، عبد الله بن عثمان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وكان يلقب بعتيق الله ثم لقب بالصديق. رجل عظيم القدر رفيع الشان شديد الحياء وكثير الورع، لم يشرب الخمر قط ولم يعبد صنما قط ولم يوسر عنه كذب قط. نصر الرسول صلى الله عليه وسلم يوم خذله الناس، وآمن به يوم كفر به الناس، وصدقه يوم كذبه الناس. أثنى عليه جل وعلا في كتابه فقال: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. شهد له رب العالمين بالصحبة وبشره بالسكينة وحلاه بثاني اثنين. أيها الأحبة، أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه هو أفضل من يدخل الجنة بعد الأنبياء والمرسلين، ويدعى من أبواب الجنة كلها. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يثني عليه دائما فقال: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا ولكنه أخي صاحبي. وأنزل الله في فضائل أبي بكر آيات من القرآن كما قال: ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله. أيها المسلمون، ليس في الصحابة من أسلم أبوه وأمه وأولاده وأحفاده وأدركوا النبي صلى الله عليه وسلم سوى أبي بكر الصديق. قال العلماء: فهم أهل بيت إيمانه، ليس فيهم منافق، ولا يعرف هذا الأمر لغير بيت أبي بكر الصديق. وكان يقال: للإيمان بيوت وللنفاق بيوت، وبيت أبي بكر من بيوت الإيمان. أحبتي في الله، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قواما وصواما، وإذا قرأ القرآن لا يملك دمعه. في يوم واحد تبع جنازة وأطعم مسكينا وعاد مريضا، وهو أول من أوذي بعد رسول الله عندما يطوف النبي صلى الله عليه وسلم بالبيت، وآذاه قريش حتى دفع أبو بكر عن النبي صلى الله عليه وسلم وهم يضربون أبا بكر حتى ضربه عتبة بن ربيعة. وأبو بكر أعتق 20 من الصحابة من الكفار الذين يظلمون عليهم بأشد أنواع الظلم.
وعندما مرض النبي صلى الله عليه وسلم أمره أن يصلي بالناس، ولذا قال عمر: أفلا نرضى لدنيانا من رضيه رسول الله صلى الله عليه وسلم لديننا. وما أحسن قول الشاعر: أبو بكر في الإسلام هادي ومهتدي، فتابع أبا بكر ودع كل معتدي، فمن حبه تشفي القلوب وتهتدي، أبو بكر خير الناس بعد محمد. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل محمدًا في خير القرون نبيًّا، واختار له من أكمل الناس عقولًا وأقومهم دينًا، وأغزرهم علمًا وأشجعهم قلوبًا، فأقام بهم الدين وأظهرهم على جميع العالمين ظهيرًا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما طلعت الشمس ولا غربت بعد النبيين والمرسلين على أفضل من أبي بكر. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أيها المستمعون وأساتذتي الأجلة وإخوتي الأفاضل، إن هذه فرصة سعيدة لأني أتحدث أمام حضراتكم حول موضوع سيرة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها الناس، اعرفوا ما من الله به على نبيكم من الصحابة الكرام ذوي الفضائل العديدة والخصائل الحميدة، الذين نصر الله بهم الإسلام ونصرهم به. وكان منهم الخلفاء الراشدون الأئمة المهديون الذين قاموا بالخلافة بعد نبيهم خير قيام، فحافظوا على الدين وساسوا الأمة بالعدل والحزم والتمكين، فكانت خلافتهم أفضل خلافة في التاريخ في مستقبل الزمان وماضيه. تشهد بذلك أفعالهم وتنطق به آثارهم. وكان أجلهم قدرا وأعلاهم فخرا أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. فما طلعت الشمس ولا غربت على أحد بعد النبيين خير من أبي بكر. خلف النبي في أمته بإشارة من النبي صلى الله عليه وسلم. أيها الأجلة، قد ذكر في صحيح البخاري أن امرأة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم في حاجتها، فأمرها أن ترجع إليه، فقالت: أرأيت إن لم أجد؟ قال: فأتي أبا بكر، وهم أن يكتب كتابا لأبي بكر، ثم قال: يأبى الله والمسلمون إلا أبو بكر. وفي رواية: معاذ الله أن يختلف المؤمنون في أبي بكر. وخلفه النبي على الناس في الصلاة والحج، وجعله أميرا على الناس في الحج سنة 9 من الهجرة. وكل هذا إشارة إلى أنه الخليفة من بعده، ولا كان أحد يستحق الخلافة بعد النبي. لماذا؟ لكونه خليفة النبي في الصلاة والحج. أيها المتحابون في الله، إن الصديق رضي الله تعالى عنه أثبت الصحابة عند النوازل والكوارث. ففي صلح الحديبية لم يتحمل كثير من الصحابة الشروط التي وقعت بين النبي وبين قريش، حتى أن عمر راجع النبي في ذلك وشق عليه الأمر، وراجع أبا بكر، فكان جواب أبي بكر كجواب النبي سواء بسواء. ولما توفي النبي اندهش المسلمون لذلك، حتى قام عمر وانكر موته وقال: والله ما مات رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا يبعثنه الله فليقطعن أيدي رجال وأرجلهم من خلاف. ولكن أبا بكر جاء فكشف عن رسول الله فقبله وقال:
بأبي أنت وأمي طبت حيا وميتا. ثم خرج إلى الناس فصعد المنبر فخطب الناس بقلب ثابت وقال: ألا من كان يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت. ثم تلا: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا. أحبتي في الله، هذا هو الصديق الذي تولى الخلافة بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم، فصار في الناس سيرة حميدة، وبارك الله في مدة خلافته على قلتها، فقد كان 2 و3 أشهر و9 ليال. فسيرة سيدنا أبو بكر الصديق نموذجة عالية لجميع المسلمين والمسلمات، فعلينا أن نتبع سيرة الصحابة، خاصة سيرة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس احفظوني في أبي بكر فإنه لم يسؤني منذ صحبني. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة وأساتذتي الكرام وإخواني الأعزاء، قد جئت أمام حضراتكم لكلمات وجيزة حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أحبتي في الله، إن محبة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم والثناء عليهم ومولاتهم من ألزم الفروض وأوجب الواجبات، وهذه المحبة لا تتم إلا بمعرفة سيرتهم والوقوف على فضائلهم ومناقبهم ومآثرهم، ومهما ذكرنا عنهم فلن نوفيهم حقهم، ويكفيهم فخرا وشرفا وعزا أن ينالوا ثناء الله عليهم وكذا ثناء رسوله صلى الله عليه وسلم. كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من أفضل الصحابة وأعلاهم منزلة وأكبرهم كرامة وأعظمهم منه على المسلمين، وهذا بشهادة الله جل وعلا، ثم بشهادة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم بشهادة الأمة من بعده. يا أيها المسلمون، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه رجلا محبوبا لقومه، تاجرا ذا خلق ومعروف، وأخلص في صحبته لرسول الله صلى الله عليه وسلم قبل البعثة وبعدها، وأسلم على يديه أناس كثيرون. كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من أغنى قريش، وإذا مات لم يترك دينارا ولا درهما، وهو أنفق ماله كله في سبيل الله، وأعتق 7 أعبد كلهم كانوا يعذبون في الله، منهم بلال، عامر بن فهيرة، ونذيرة، وجارية عمر بن المؤمل. يا عباد الله، روي عن عمر رضي الله تعالى عنه ذكر عنده أبو بكر فبكى وقال: وددت أن عملي كله مثل عمله يوما واحدا من أيامه وليلة واحدة من لياليه، أما ليلته فليلة سار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى الغار، فلما انتهيا إليه قال: والله لا تدخله حتى أدخل قبلك، فإن كان فيه شيء أصابني دونك. فدخل فكسحه، ووجد في جانبه ثقبا فشق إزاره وسدها به، وبقي منها 2 فألقمهما رجليه، ثم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: ادخل. فدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم ووضع رأسه في حجره ونام، فلدغ أبو بكر في رجله من الجحر ولم يتحرك مخافة أن ينتبه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فسقطت دموعه على وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ما لك يا أبا بكر؟ قال: لدغت فداك أبي وأمي. فتفل رسول الله صلى الله عليه وسلم فذهب ما يجد،
ثم انتقض عليه وكان سبب موته. ولله در القائل: يكفي أبا بكر فخارا أنه في هجرة المختار قد آخاه، قطع الجبال الراسيات مرافقي لأعز خلق الله حين دعاه. يا معشر الطلاب، أما يومه فلما قبل رسول الله صلى الله عليه وسلم ارتدت العرب، قالوا: لا نودي زكاة. فقال: لو منعوني عقالا لجاهدتهم عليه. قال عمر: يا خليفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، تألف الناس وارفق بهم. قال: أجبار في الجاهلية وخبار في الإسلام أنه قد انقطع الوحي وتم الدين، أينقص الدين وأنا حي؟ أحبتي في الله، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه خليفة الأول للمؤمنين بإجماع الأمة، وهذا إجماع الأول من هذه الأمة، وكانت خلافته من أعظم بركات الله على الأمة، فقد اجتمعت الأمة عليه وقضى على فتنته الردة وادعاء النبوة. أخيرا نسأل الله أن يتقبل أبا بكر في الصالحين ويرفعه في عليين ويغفر لنا أجمعين، ونسأله سبحانه أن يعز الإسلام وينصر المسلمين. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا إلى الصراط المستقيم، والصلاة والسلام على من اختص بالخلق العظيم، وعلى آله وأصحابه الذين قاموا بنصرة الدين القويم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله تعالى بعثني إليكم فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدق وواساني بنفسه وماله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. ساداتنا العلماء العظام، وأستاذي المكرم، وإخواني الأعزاء، إن من حسن حظي وسعادتي أن أقدم أمامكم كلمات عديدة تحت موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها الإخوة، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه من رؤساء القريش في الزمن الجاهلية، ومتصددا من أفراد الذين لم يشركوا في الجاهلية، وكانت له بمكة ضيافات لا يفعلها أحد، وقد اشتهر في العلم بالأنساب والتجارة، وارتحل بين البلدان، وكان ينفق من ماله بسخاء وكرم، وكان موضع الألفة والمحبة بين قومه، وكانوا أيضا يحبونه ويؤلفونه ويعترفونه بالفضل العظيم والخلق الكريم. لم يشرب الخمر ولم يسجد لصنم قط. فعندما نزل الوحي على النبي صلى الله عليه وسلم وأخذ يدعو الناس إلى الله، وقع أفضل اختياره على الصديق، فهو صاحبه الذي يعرفه قبل رسالته ونبوته بدماسة خلقه وكريم سجاياه، كما يعرف أبو بكر النبي صلى الله عليه وسلم بصدقه وأمانته وأخلاقه. فعندما فتحه رسول الله صلى الله عليه وسلم بدعوة الله أسلم ولم يتلعثم، تقدم ولم يتأخر. فلهذا قال النبي صلى الله عليه وسلم في حقه: إن الله تعالى بعثني إليكم فقلتم كذبت. وقال أبو بكر: صدق وواساني بنفسه وماله. أحبتي في الله، كان أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه أفضل من دعا إلى الله، وأفضل من دافع عن رسول الله، وأفضل من العشرة المبشرة بالجنة في الدنيا. مع ذلك يخشى الله تبارك وتعالى إلى هذا القدر، يقول: والله لوددت أني كنت شجرة فأوكل وأعضد، وأني كنت خضرة فتأكلني الدواب ولا أحسب يوم الحساب. وأول من يدخل في الجنة من هذه الأمة، وأول من أوذي في سبيل الله وحصي على رأسه التراب وضرب في المسجد الحرام ضربا شديدا حتى لا يعرف وجهه من قفاه،
الصحابة. مع ذلك كانت الذراع اليمنى لرسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفرغ للدعوة ولملازمة رسول الله صلى الله عليه وسلم في رحلة الهجرة المباركة، تلك الرحلة التي فيها بكى أبو بكر من شدة الفرح. يا معشر الشباب، أننظر أفضائله محصورة على هذا أم يوجد في النصوص أيضا؟ لما رأيت المصحف فوجدت فيه آيات في فضائله، منها قال تعالى في سورة التوبة رقم الآية 40، قال: ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وكذلك قال تعالى في سورة الزمر رقم الآية 33 قال: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وكذا من الأحاديث 180 حديثا يدل على فضائله ومناقبه، منها قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أراد أن ينظر إلى ميت يمشي على وجه الأرض فلينظر إلى ابن أبي قحافة، أي فناؤه كاملة يسير على سطح الأرض لكن لا غرض له في الدنيا، أعطاه الله كمال الانقطاع عن المخلوق. وكذا قال تعالى، قال النبي صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس احفظوني في أبي بكر فإنه لم يسقني منذ صاحبني. لذا قال الشاعر: أقول خير الناس بعد محمد صديقه وأنيسه في الغار، هذا اعتقادي والذي يرجو به فوزي وعتقي من عذاب النار. يا أحبتي في الله، فيفهم من هذا أن محبة أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، بل محبة جميع أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، من ألزم الفروض وأوجب الواجبات. وهذه المحبة لا تتم إلا بمعرفة سيرتهم مهما ذكرت بعضا منها، بل لا أوفي حقهم، فقد يكفيهم فخرا وعزا وشرفا أن ينالوا ثناء الله وثناء رسوله. أخيرا أسأل الله تعالى أن يتقبل أبا بكر في الصالحين ويرفع درجتهم مزيدا في أعلى العليين. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر. أول من جمع القرآن، أول من فتح البلدان، أول من جمع القرآن، أول من فتح البلدان، أول من جمع القرآن، أول من فتح البلدان، أول من صدق وأعان، هذا صديق أبي بكر. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر. صاحب محمد طول حياة ثبت وثبت وقت وفاة. صاحب محمد طول حياة ثبت وثبت وقت وفاة. صاحب محمد طول حياة ثبت وثبت وقت وفاة. وغدا جارا بعد ممات، هذا صديق أبي بكر. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر. مهما أشرقت الأيام وانتثبت كل الأقوام لن تجدوا بين الأعلام مثل صديق أبي بكر.
الحمد لله الذي يرحم من عباده الرحماء، أحمده سبحانه وأشكره على السراء والضراء، أصلي وأسلم على سيدنا محمد خاتم الرسل وسيد الأنبياء. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. أيها المسلمون، إن حياة أبي بكر رضي الله عنه صفحة مشرقة من التاريخ الإسلامي الذي بهر كل تاريخ وفاقه بعض ما حوى من الشرف والمجد والإخلاص والجهاد والدعوة. إن أبا بكر الصديق رضي الله عنه الملقب بالعتيق المؤيد من الله بالتوفيق، صاحب النبي صلى الله عليه وسلم في الحضر والأسفار، ورفيقه الشفيق في جميع الأطوار، وضجيعه بعد الموت في الروزة بالأنوار، ومشهور النصوص الواردة فيه والأخبار، حيث يقول عالم الأسرار: ثاني اثنين إذ هما في الغار، وثاني اثنين إذ هما في الإيمان، وثاني اثنين إذ هما في الدعوة، وثاني اثنين إذ هما في نصرة الدين، وثاني اثنين إذ هما في الإمامة، وثاني اثنين إذ هما في القيامة، حتى ثاني اثنين إذ هما في الجنة. عباد الله، ولقد أجمع أهل السنة والجماعة سلفا وخلفا على أن أحق الناس بالخلافة بعد النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر الصديق رضي الله عنه، لفضله وسابقته ولتقديم النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر في الصلاة على جميع الصحابة. وقد فهم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم مراده من تقديمه في الصلاة، فأجمعوا على تقديمه في الخلافة ومتابعته، ولم يتخلف منهم أحد، ولم يكن الرب جل وعلا ليجمعهم على ضلالة، فبايعوه طائعين وكانوا لأوامره ممتثلين. وكيف ما كان فضل أبي بكر وشرفه. انظروا وتوجهوا، لما كان ليلة الغار قال أبو بكر رضي الله عنه: يا رسول الله، دعني فلا أدخل قبلك، فإن كانت حية أو شيء كانت لي قبلك. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ادخل. فدخل أبو بكر فجعل يلتمس بيديه، فكلما رأى جحرا جاء بثوبه فشقه ثم ألقمه الجحر، حتى فعل ذلك بجميع ثوبه، فبقي جحر فوضع عقبه عليه. ثم أدخل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلما وصل الكفار فما الغار، طفق يقول أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، لو نظروا إلى أقدامهم لأبصرونا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبا بكر، لا تحزن، إن الله معنا. فاعتبروا يا أولي الأبصار ما قال النبي صلى الله عليه وسلم: أبا بكر، لا تحزن، إن يغوث معنا، أو يعوق معنا، أو لات معنا، أو منات معنا، أو عزى معنا، بل قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: أبا بكر، لا تحزن، إن الله معنا. فلما أصبح قال له النبي صلى الله عليه وسلم: فأين ثوبك يا أبا بكر؟ فأخبره بالذي صنع، فرفع النبي يده، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اللهم اجعل أبا بكر معي في درجة يوم القيامة. فأوحى الله تعالى إليه أن الله قد استجاب لك.
يا أمة الإسلام، إن محبة أبي بكر رضي الله عنه والثناء عليه ومبالاته من ألزم الفروض وأوجب الواجبات، وهذه المحبة لا تتم إلا بمعرفة سيرته والوقوف على فضله ومناقبه ومآثره، قياما بشيء من حقه علينا وتبصيرا للمسلمين بحال من يطعن فيه أو ينقص من قدره، وهو أن أبا بكر أنيس الوحشة، عظيم القدر، شديد الحياء، كثير الورع، حازم رحيم، غني كريم، لم يشرب الخمر ولم يعبد صنما ولم يؤثر عنه كذب قط. ولقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ولكنه أخي وصاحبي، وقد اتخذ الله عز وجل صاحبكم خليلا. وفي رواية قال النبي صلى الله عليه وسلم: من منكم اليوم أصبح صائما؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من منكم اليوم أطعم مسكينا؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله، إنه لمن حسن حظنا وسعادتنا بأن تشرف فينا شيخنا ومرشدنا وسيدنا الشيخ المفتي محمد طيب معاوية حفظه الله تعالى ورعاه، فنرحبهم بكل شروق الشمس وغروبها، ونرحبهم عدد نجوم السماء وجمالها. قد تشرفتم بين أولادكم وأبنائكم، حضوركم شرف لنا، طبتم وطاب منشاكم. فبعد هذا الأخ أدعو أمام ساداتكم محمد عبد الله من الصف السادس، فليتشرف إلى المنصة وليخطب. الحمد لله الواحد القهار، والصلاة والسلام على النبي المختار وعلى آله وصاحبه الغار والمزار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه كان يؤمن بالغيب ويترك اللذائذ الفانية والمشاهدات الإنسانية والمحسوسات الوقتية والتجربات المادية بإخبار النبي صلى الله عليه وسلم. وكان أفضل هذه الأمة أبرها قلبا، أعمقها علما، وأقلها تكلفا، اختاره الله لصحبة نبيه ولإقامة دينه، فأعرفوا له فضله. يا معشر المسلمين، واتبعوه على أثره وتمسكوا بما استطعتم من أخلاقه وسيرته، فإنه كان على الهدى المستقيم. وسيروا سير القرآن أيها المتحابون في الله. وهو لما نزلت ألف لام ميم غلبت الروم في أدنى الأرض فهم من بعد غلبهم سيغلبون. فقال المشركون لأبي بكر: ألا ترى إلى ما يقول صاحبك يزعم أن الروم تغلب فارس؟ قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه: صدق صاحبي. قالوا: هل لك أن نقامر؟ فجعل بينه وبينهم أجلا، وذلك قبل تحريم القمار، فحل الأجل قبل أن تغلب الروم فارس. فبلغ ذلك النبي وساءه ذلك،
وكرهه وقال لأبي بكر: ما دعاك إلى هذا؟ قال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه تصديقا لله ولرسوله: قال تعرض لهم وأعظم لهم القمار واجعله إلى بضع سنين. فأتاهم أبو بكر وقال: هل لكم في العود؟ فإن العود أحمد. قالوا: نعم، ولم تمض تلك السنون يا أشبال الإسلام حتى غلبت الروم فارس وربطوا خيولهم بالمدائن. فجاء أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم وأخبره بذلك، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هذا السحت، فتصدق بمال القمار. نعم، من أبو بكر؟ هو من يقول في قتال أهل الردة يقينا بما وعدها الله من نصر المؤمنين: والله لا أبرح وأقوم بأمر الله وأجاهد في سبيل الله حتى ينجز الله لنا وعده ويفي لنا عهده. ومن قتل منا فهو شهيد في الجنة، ومن بقي منا فهو خليفة الله في الأرض. وقال تحريض المؤمنين على القتال: واشدد حيازيمك للموت فإن الموت آتيك، ولا تجزع من القتل إذا حل بواديك، فإن الله عز وجل قال وليس بقوله خلف: وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم. أحبتي في الله، إن أبا بكر سمي صديقا، وما أحسن ما قال بصدق النبي الحبيب: شهدت بأن إسراء النبي حق وأن النار مثوى الكافرين وفوق العرش رب العالمين. وأخيرا أقول: اللهم ارزقنا حبك وحب رسولك وحب صاحب الغار وجميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الرسول الأمي الكريم محمد بن عبد الله الذي علم أمته كل خير وحذرهم من كل شر، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم: والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. صدق الله العظيم. رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الأجلة وإخوتي الأحبة، اليوم أتكلم حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، السابق إلى التصديق، الملقب بالعتيق، المؤيد من الله بالتوفيق، صاحب النبي في الحضر والأسفار، ورفيقه الشفيق في جميع الأطوار، وضجيعه بعد الموت في الروضة المحفوفة بالأنوار، المخصوص في الذكر الحكيم بمفخر فاق به كافة الأخيار وعامة الأبرار، وبقي له شرفه على كرور الأعصار، ولم يسلم إلى ذروته هممهم أولي الأيدي والأبصار، حيث يقول عالم الأسرار: ثاني اثنين إذ هما في الغار. أيها المستمعون، أول من أسلم فهو أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. كان من رؤساء قريش في الجاهلية، محببا فيهم ومألفا لهم، وكان إليه الأشناق في الجاهلية، والأشناق الديات. كان إذا حمل شيئا صدقته قريش وأمضوا حمالته وحمالة من قام معه، وإن احتملها غيره خذلوه ولم يصدقوه. فلما جاء الإسلام
سبق إليه وأسلم على يده جماعة لمحبتهم له وميلهم إليه، حتى إنه أسلم على يده 5 من ال10. وقد ذهب جماعة من العلماء إلى أنه أول من أسلم منهم ابن عباس رضي الله تعالى عنهما. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما دعوت أحدا إلى الإسلام إلا كانت له عنه كبوة وتردد ونذر إلا أبا بكر، ما عتم حين ذكرته له وما تردد فيه. يا معشر الشباب، أنا أسلم أن الصحابة كلهم ذو قدر ومنزلة وفضيلة، ولكن ما أفضل الصديق. قال جندب هو ابن عبد الله أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول قبل أن يتوفى بيوم: قد كان لي فيكم إخوة وأصدقاء، وإني أبرأ إلى الله أن أكون اتخذت منكم خليلا، ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، وإن ربي اتخذني خليلا كما اتخذ إبراهيم خليلا. قال ابن عيينة: عاتب الله تعالى المسلمين كلهم في رسول الله إلا أبا بكر، فإنه خرج من المعاتبة: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني 2 إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وعن الضحاك في قوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين، أي كونوا مع أبي بكر وعمر. وورد في الصحيح المسلم أن النبي صلى الله عليه وسلم قال يوما لأصحابه: من منكم اليوم أصبح صائما؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من منكم اليوم أطعم مسكينا؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من منكم اليوم أتبع جنازة؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: من منكم اليوم عاد مريضا؟ فقال أبو بكر: أنا يا رسول الله. فقال الحبيب صلى الله عليه وسلم: ما اجتمعت في رجل إلا دخل الجنة. فيا عباد الله، كان أبو بكر يصاحب النبي في كل مكان، وكان يحبه أشد حبا لله، حتى عند الموت أوصى أن يدفن إلى جنب رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحفر له وجعل رأسه عند كتفيه. وأخيرا أنهي خطبتي هذه بأشعار تالية: إذا تذكرت شجوا من أخي ثقة فاذكر أخاك أبا بكر بما فعلا، خير البرية أتقاها وأعدلها بعد النبي وأوفاها بما حملا، الثاني التالي المحمود مشهده، وأول الناس منهم صدق الرسلا. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثاني 2 إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر: أنت صاحبي في الغار وصاحبي على الحوض. أيها الإخوة، اليوم نحن مع رجل عظيم جليل القدر رفيع المنزلة، رجل صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم كذبه الناس، وقام مع النبي يوم انتشر الناس. إنه خليفة الراشد، هو الإمام الصادق، عتيق من النار، خليفة رسول الله الأول، المؤمن الأول برسول الله من الرجال، والمبشر الأول بالجنة، عبد الله بن عثمان بن عامر المشهور بأبي بكر بن أبي قحافة رضي الله عنه.
أيها الإخوة، اسمه عبد الله، وحقا فقد كان عبد لله حق عبادته، وجاهد فيه حق جهاده، أنفق في سبيل الله ماله كله، ونصر رسوله وآمن به وأحبه حبا لو قسم على الأمة لدخلوا الجنة به. أيها المستمعون الكرام، لما أعمقت النظر في عظمة أبي بكر فرأيت وهو جنين في بطن أمه، فقالت أمه لما جاء هذا في بطني فإذا أردت أن أسجد للأصنام تعوج في بطني فجاءة، فأحس كأن الولد بسط قدمه في البطن. ما دام الصديق في بطني لم أستطع لصنم قط، لأنه كان متقيا ومتورعا خلقة وفطرة. نادى الهاتف من السماء حين ولد: يا أمة الله بالتحقيق أبشري بالولد العتيق، اسمه في السماء صديق وهو في الغار بخاتم الأنبياء رفيق. أيها المتحابون في الله، مرة قال عليه السلام: ألتمس إلى الله ساجدا يوم القيامة في مقام المحمود: اللهم ابدأ الحساب من أمتي، وأعط جزاء المحسنين بالحسنة والمسيئين بالسيئة. فيقول الله تعالى غاضبا: من منهم يستطيع الحساب؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أقدم أبا بكر من أمتي آخذا بيده للحساب، فيتغير جلاله بجماله فيقول: لا أحاسبن الذي ما فات من له في الدنيا. هذا هو الصديق الذي ينادى له أبواب الثمانية من الجنة، يقال له: ادخل من أي باب شئت. فيا إخوتي في الإسلام، أمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه مرة للتصدق، فجعل الصحابة يأتون بأموال، فقال عمر: كثرت مالا ذلك اليوم، فتفكرت ما سابقت أبا بكر في التصدق إلى الآن، فاليوم أسبقه، فجئت بنصف مالي وتركت نصفه في البيت. سألني رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أبقيت لأهلك؟ فقلت: جئت بنصف مالي وتركت نصفه في البيت. فجاء أبو بكر بماله كله ما ترك شيئا في البيت. سأله رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما أبقيت لأهلك؟ فقال: أبقيت لهم الله ورسوله. قال عمر: قلت: لا أسابقه إلى شيء أبدا. أيها الزملاء، يكفي من فضائله أن الذي مدحه هو رسول الله صلى الله عليه وسلم بنفسه، فقد قال: إن أمن الناس علي في صحبته وماله أبو بكر، ولو كنت متخذا خليلا من أمتي لاتخذت أبا بكر خليلا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت، وقال أبو بكر: صدقت. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما نفعني مال أحد قط ما نفعني مال أبو بكر. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي شرع القدوة بالمهتدين، أحمده سبحانه وهو رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وأصحابه الكاملين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذي يؤتي ماله يتزكى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت صاحبي في الغار وصاحبي على الحوض. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. رئيس الحفلة الموقر وأساتذتي الكرام وإخواني المسلمين، أوجهكم إلى مناقب أبي بكر، وهي أنه وزير النبي وثانيه في الغار ورفيقه في الهجرة، على ما قال ربنا: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار
إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. ولم يشرك أحد في هذه المنقبة، وهو أحد العشرة المبشرة بالجنة. ولأبي بكر الصديق أعظم الأثر في تثبيت قوائم الدين والفتوحات الإسلامية. حج في الناس أميرا في حياة النبي سنة 9، وحمل الراية يوم تبوك، واستخلفه النبي إماما للصلاة مرارا، واستقر خليفة للمسلمين في الأرض بالإجماع، وعرف بالإنفاق في سبيل الله، حيث يقول عالم الأسرار: وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. إذن أبو بكر هو أفضل الصحابة والأولياء، ولن يأتي أحد بعد أبي بكر في هذه الأمة وهو أفضل منه مهما صلى وصام، ومهما حج وجاهد، ومهما تلا القرآن ليلا ونهارا، لأن أبا بكر رضي الله عنه وأرضاه أخذ المرتبة والدرجة الأولى في كل منزلة من الفضل والكمال. يا أولي الأبصار، إن أبا بكر أجل الصحابة قدرا وأعلاهم فخرا. نعم يا أيها الناس، أذكر خطبة أبي بكر فاستمعوا له. إن أبا بكر قام خطيبا في الناس فقال: أوصيكم بالله لفقركم وفاقتكم أن تتقوا، وأن تثنوا عليه بما هو أهله، وأن تستغفروه إنه كان غفارا. ثم تتفكروا يا عباد الله في من كان قبلكم، أين كانوا أمس وأين هم اليوم؟ وأين ملوك الذين كانوا أثاروا الأرض وأمروها؟ قد نسوا ونسي ذكرهم، فهم اليوم كلا شيء، فتلك بيوتهم خافية بما ظلموا وهم في ظلمات القبور، هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟ وأين من تعرفون من أصحابكم وإخوانكم قد وردوا على ما قدموا؟ إن الله سبحانه وتعالى ليس بينه وبين أحد من خلقه نسب يعطيه به خيرا. أما تعلمون أنكم تغدون وتروحون في أجل معلوم، ولا خير في من يخاف في الله لومة لائم. وما أحسن ما قال في شأن أبي بكر: يا أبا بكر لا يخزيك الله أبدا، إنك لتصل الرحم وتحمل الكل وتكسب المعدوم وتقري الضعيف وتعين على نوائب الحق. نعم، أما تعرفون يا أولي الألباب إن أبا بكر كان في الجاهلية من وجهاء قريش وأشرافهم، وكان من خيارهم يستعينون به فيما نابهم، وكانت له بمكة ضيافات لا يفعلها أحد، وقد اشتهر بعلم الأنساب والتجارة، وارتحل بين البلدان، وكان ينفق من ماله بجود وكرم، وكان موضع الألفة بين قومه، وكانوا يحبونه ويألفونه ويعترفون له بالفضل العظيم والخلق الكريم. لم يشرب الخمر في الجاهلية، فلم يسجد لصنم قط، وحمل النبي على كتفيه إلى الغار، كما قال الشاعر: وثاني اثنين في الغار المنيف، وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل. وكان حب رسول الله قد علموا، من البرية لم يعدل به رجلا. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيجنبها الأتقى. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. أيها المستمعون الكرام،
وأساتذتي الأجلة وإخواني الأعزة، إني أريد أن أقدم أمام حضراتكم كلمات وجيزة حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. أيها الإخوة، من أبو بكر الذي أخذ الرتبة والدرجة الأولى في الفصاحة؟ من أبو بكر الذي أخذ الرتبة والدرجة الأولى في البلاغة؟ من أبو بكر الذي أخذ الرتبة والدرجة الأولى في الشجاعة؟ من أبو بكر الذي أخذ الرتبة والدرجة الأولى في كل منزلة من الفضل؟ من أبو بكر الذي أسلم وله 40,000 دينار؟ من أبو بكر من يقول عنه النبي الكريم: ما لأحد عندنا يد إلا وقد كافأناه ما خلا أبا بكر، فإن له عندنا يد يكافئه الله بها يوم القيامة، وما نفعني مال أبي بكر ولو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا، ألا وإن صاحبكم خليل الله. من أبو بكر من يقول عنه النبي المصطفى: لا ينبغي لقوم فيهم أبو بكر أن يؤمهم غيره. أحبتي في الله، من أبو بكر الذي يدخل الجنة أولا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم، حيث قال الحبيب: أتاني جبريل فأخذ بيدي فأراني الباب الذي تدخل عنه أمتي الجنة، فقال أبو بكر: وددت أني كنت معك حتى أنظر إليه. قال: أما أنك أول من يدخل الجنة من أمتي؟ من أبو بكر الذي أمن الناس على النبي الحبيب في صحبته وماله، وهو أن عمر يقول: أمرنا رسول الله أن نتصدق، فقلت اليوم أسبق أبا بكر، فجئت بنصف مال، فقال لي رسول الله: ما أبقيت لأهلك؟ فقلت جئت بنصف مال، وأتى أبو بكر بكل ما عنده، فقال له رسول الله: ما أبقيت لأهلك؟ قال: أبقيت لهم الله ورسوله. قلت هنالك: لا أسبق أبا بكر إلى شيء أبدا. ومن أبو بكر؟ ومن في المصافات صافيا وفي المواخاة وافيا. يا عباد الله، ما تجدون سيد الأمة وخيرها وأحب إلى رسول الله إلا وهو أبو بكر. من أبو بكر الذي جاهد المرتدين، وهو لما قبض رسول الله ارتد العرب وقالوا: لا نؤدي زكاة، فقال: لو منعوني عقالا لجاهدتهم عليه. فقال عمر: يا خليفة رسول الله، تألف الناس وارفق بهم. فقال: نعم، أجبار في الجاهلية وخوار في الإسلام، أنه قد انقطع الوحي وتم الدين، أينقص الدين وأنا حي؟ يا معشر الطلاب، من أبو بكر أول من سمى القرآن مصحفا؟ من أبو بكر الذي دنا من الرسول يوم بدر شاهرا بالسيف على رأس رسول الله لئلا يحبي إليه أحد من المشركين؟ من أبو بكر أول من أقام بيت المال ونصب القاضي؟ من أبو بكر أول من لقب بالصديق؟ وما أحسن ما قال أبو المحجن: وسميت صديقا وكل مهاجري سواك يسمى باسمه غير منكري، سبقت إلى الإسلام والله شاهد، وكنت جليلا بالعرش المشهر. نعم يا أمة الإسلام، أبو بكر الصديق هو من لا يخالف قاله وحاله، والذي لا يتغير ظاهره من باطنه، وهو الذي يبدل الكونين في رضا محبوبه، وهو من يتكلم عز سبحانه في شأنه حيث قال: وسيجنبها الأتقى، أي سيزحزح عن النار، الذي يؤتي ماله يتزكى، أي يصرف ماله في طاعة ربه، يزكي نفسه وماله وما وهبه الله من الدين والدنيا. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، أي ليس بذله ماله في مكافأة من فعل به معروفا فهو يعطي في مقابلة ذلك، وإنما رفعه ذلك إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى، أي طمعا في أن يحصل له رؤيته في الدار الآخرة في روضات جنات تجري من تحتها الأنهار.
ولسوف يرضى، أي من اتصف بهذه الصفات يرضى عنه ربه. أخيرا أسأل الله أن يوفقنا عمل هذه الصفات العظيمة. أقول قولي هذا والحمد لله رب العالمين. الحمد لله الواحد القهار، والصلاة والسلام على النبي المصطفى المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم. إنه لسعادة غامرة وفرصة سعيدة بأن أتكلم أمام حضراتكم حول موضوع سيرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله عنه. أحبتي في الله، اتقوا الله حق تقاته، واعلموا أن أبا بكر خرج يريد رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان له صديقا في الجاهلية فلقيه فقال: يا أبا القاسم، فقدت من مجالس قومك واتهموك بالعيب لآبائها وأمهاتها. فقال رسول الله: إني رسول الله أدعوك إلى الله بالحق. فلما فرغ من كلامه أسلم أبو بكر وكفر بالأصنام وخلع الأنداد وأقر بحق الإسلام، ورجع أبو بكر وهو مؤمن مصدق، لأن أبا بكر كان يعلم من صدق رسول الله وأمانته وكرم أخلاقه ما يمنعه من الكذب على الخلق، فكيف يكذب على الله؟ ولهذا بمجرد ما ذكر له إن الله أرسله بادر إلى تصديقه ولم يتلعثم. إخوتي في الله، إن أبا بكر كان رجلا محبوبا عند قومه، وكان أنسب قريش وأعلم قريش بما كان فيها من خير وشر، وكان رجلا تاجرا ذا خلق ومعروف، وكان رجال من قومه يأتونه ويألفونه لعلمه وتجارته وحسن مجالسته، فجعل يدعو إلى الإسلام من وثق به من قومه ممن يغشاه ويجلس إليه. هو زبير بن العوام، عثمان بن عفان، طلحة بن عبيد الله، سعد بن أبي وقاص، وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهم. فانطلقوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ومعهم أبو بكر، فعرض عليهم الإسلام وقرأ عليهم القرآن وأنبأهم بحق الإسلام فآمنوا. وكان هؤلاء النفر الثمانية الذين سبقوا في الإسلام صدقوا رسول الله وآمنوا بما جاء من عند الله. يا معشر المسلمين، تعالوا أخبركم تحمل أبي بكر الشدائد للإسلام وإعلاء كلمة الحق وفي حب الرسول الكريم. لما اجتمع أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ألح أبو بكر على رسول الله صلى الله عليه وسلم في الظهور، فقال: يا أبا بكر، إنا قليلون. فلم يزل أبو بكر ويلح حتى ظهر رسول الله صلى الله عليه وسلم، وتفرق المسلمون في النواحي المسجد كل رجل في عشيرته، وقام أبو بكر في الناس خطيبا ورسول الله جالس، فكان أول خطيب دعا إلى الله ورسوله، حتى ثار المشركون على أبي بكر وعلى المسلمين فضربوا في النواحي المسجد ضربا شديدا، ودنا منه الفاسق عتبة بن ربيعة فجعل يضرب نعلين ونزى على بطن أبي بكر حتى ما يعرف وجهه من آنفه، فحملت بنو تميم أبا بكر في ثوبه حتى أدخلوه منزلا ولا يرتابون في موته،
ثم رجعت بنو تميم فدخلوا المسجد وقالوا والله لئن مات أبو بكر لنقتلن عتبة بن ربيعة. فرجعوا إلى أبي بكر فجعل أبو قحافة وبنو تميم يكلمون أبا بكر حتى أجاب، فتكلم آخر النهار فقال ما فعل الله، فمسوا منه بألسنتهم وعزلوه ثم قاموا وقالوا له انظري أن تطعمه شيئا أو تسقيه إياه. فلما حملت به ألحت عليه وجعل يقول ما فعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، فأمهلتها حتى إذا سكن الناس خرجتا به يتكئ عليهما حتى أدخلتاه على رسول الله، فأكب عليه رسول الله فقبله وأكب عليه المسلمون. عباد الله، أبو بكر الصديق كان رجلا أجلهم قدرا وأعلاهم فخرا، فما طلعت الشمس ولا غربت على أحد بعد النبيين خير من أبي بكر. أقول قولي هذا والحمد لله. إن الحمد لله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وعلمه البيان، وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من البيان لسحرا، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فها أنا أشكر الله تعالى أولا أنه أتاح لنا هذه الفرصة السعيدة الثمينة الذهبية. ثانيا أتقدم بشكر بالغ من صميم القلب إلى جميع الأساتذة الكرام، وخاصة إلى أخي الكريم وصديقي الحميم الشيخ المفتي محمد عامر، قد شاركني في هذه المسابقة الذهبية، أطال الله عمره ونفع به الأمة. ويا طلبة الكرام، بمناسبتكم لقد سمعت جميع الخطب ما شاء الله، والخطب متجلي كل واحد من فرسان المنابر على المنبر، وأحصى الموضوع من جميع جوانبه، وكانت خطب للخطباء دانت، والألفاظ لهم طفعت، والكلام رفيعا، والأسلوب بديعا، والتراكيب جذابا تهز القلوب هزا، وكانت لهجاتهم ممتعة، الجميع يستحقون الجوائز. ولكن هناك نظام، وبهذه النظام وبرعاية هذه البرنامج وبرعاية هذه القواعد وبرعاية هذه الأصول سيأتي الشيخ ويعلن من منكم نال شرف الأول والثاني والثالث. بارك الله فيكم.